أعزائي طلاب وطالبات الصف الخامس الابتدائي، أهلا بكم في حلقة جديدة من مادة العلوم باللغة الإنجليزية تحت رعاية وإشراف وزارة التربية والتعليم. Welcome dear student. In this episode we are going to continue lesson number 2, types of soil, types and properties of soil. So let's start our episode. And we said previously this lesson about types of soil and plants, the relation between type of soil and the plant that grow in this soil. إيه العلاقة بين السويل sand soil أو clay soil أو silt soil والplants اللي بتنمو فيها. وكمان قلنا إن types of soil can be classified into 3 different types according to the kind of particle that form the soil. يبقى هيختلف السويل، هتختلف according to البارتيكلز اللي بتكونها. هتختلف لكام نوع؟ ل 3 types. وال3 types احنا قلنا عنهم قبل كده هم الساند soil, silt soil والكلاي soil. يبقى 3 types وعاوزين نفتكرهم ودايما نكررهم علشان لما نسأل عنهم ما ننساش. يبقى أول نوع هو إيه؟ The first type sand soil, and second one silt soil, and the last one clay soil. احنا وبنقول types of soil خلونا نفتكر معاهم البروبرتي of soil، نفتكر الكالر، نفتكر الكومباكتنس، الايريشن واتر ابزوربشن، الفيرتيليتي، نفتكر كل البروبرتيز اللي بتميز تايب اوف سويل عن انذر تايب. اتكلمنا عن البروبرتي والبروبرتيز between soil. The first one color, the second one particles size, third one compactness. وcompactness قلنا يعني ايه؟ يعني تماسك التربة، هل التربة دي متماسكة ولا مفككة؟ ده بيميز كل واحدة عن التانية. Number 4 aeration and water absorption. aeration يعني ايه كلمة aeration؟ يعني تهوية التربة. water absorption هي برضو related لحاجة اسمها water absorption لامتصاصها للمية. و number 5 drainage of water يعني تصريف المية. و number 6 fertility. fertility يعني خصوبة التربة. واحنا اتكلمنا عن الكالر وقلنا activity prove color of soil. sand soil has a yellow color, silt soil gray color, and clay soil yes dark or black color. كل ده اتكلمنا عنه قبل كده. وبرضو قلنا البارتيكل سايز، لو احنا جبنا magnifying lens مكبرة وجبنا samples of each type of soil، هنقدر من خلال الماجنيفاينج لينس ان احنا نعرف ان sand soil large size, in silt soil medium or mixture of small and large size particles. واخر حاجة الكلاي soil small particle size. اللي هنتكلم عنه في حلقة النهاردة بالتفصيل number 3 compactness. هنتكلم على aeration and water absorption, drainage of water and fertility. Let's start with activity. Prove the soil compactness. Steps: put 3 equal samples of clay, silt, sand, soil separately in 3 dishes. And number 2, add an amount of water to each sample, then expose the 3 samples to the sun and air till they become dry. بكل بساطة هنجيب 3 عينات منفصلين sand, silt, clay، هنحطهم في 3 أطباق مختلفة، وبعد كده هنضيف كمية مناسبة من المية. ليه؟ احنا عاوزين نعمل زي مخلوط بين السويل والووتر. طب بعد كده هنعمل ايه؟ هنخلطهم بالمية كويس، وبعد كده هنسيبهم في الشمس والهواء لحد ما ينشفوا. طيب بعد كده هنعمل ايه؟ Try to crush each sample by your finger. هنحاول بصوابعنا كده وبالراحة ان احنا نفتت السويل من بعضها. بعد ما نضيف المية وبعد ما نسيبها لفترة في الشمس، هنلاقي ان البارتيكلز اوف سويل ايه حصل لهم؟ انهم بيبقوا متماسكين مع بعض اكتر. احنا هنشوف دلوقتي مدى التماسك ده. هنشوف الكومباكتنس اوف سويل، هل السويل دي الكومباكتنس هاي اور ميديوم اور لو.
يبقى هنعمل ايه بعد ما نخلطهم بالميه وبعد ما نشفوا خلاص؟ هنحاول نفتتهم بايدينا. اللي هنلاقيه اسهل ان هو يتفتت ده هو ايه، والوسط يعتبر مين، واصعب حاجه بالنسبه لنا كانت اخذت منا مجهود اكتر عشان تتفتت هي ايه. ده اللي هنلاحظه في الاوبزرفيشن. يبقى زي ما انتم شايفين دلوقتي هنعمل ال3 سامبل، هنعمل لهم نفس الخطوات اللي احنا قلناها. طب بعد كده هنلاحظ ايه؟ observation. We will observe the compactness between particles of clay soil larger than of silt soil. يبقى الكلاي soil larger than silt soil. التماسك بتاع جزيئات الكلاي soil هيبقى أكتر من التماسك بين جزيئات السيلت soil. And number 2, the compactness between silt soil larger than sand soil. يبقى كده clay larger than silt larger than sand soil. كده كل soil هي تختلف عن التانية. طب مين أكتر واحدة في التماسك؟ The highest compactness soil مين؟ Yes, clay soil. واللي بعدها silt soil. وآخر حاجة الcompactness بتاعتها ضعيفة جدا مين؟ sand soil. ده هنحسه في ايدينا احنا وبنحاول نعمل لهم كراش بايدينا كده، نحاول نفتتهم بايدينا. طيب بعد كده conclusion. We can conclude. نقدر نستنتج ايه من التجربة بتاعتنا دي؟ Particles of clay soil are highly compacted and particles of silt soil are moderately compacted. Moderately means medium، يعني الcompactness بتاعتها التماسك بتاعتها وسط. The number 3, the particles of sand soil are weakly compacted soil. ودلوقتي عندنا 3 images نقدر نشوف منهم compactness of each soil of clay soil of silt soil and sand soil. التماسك بينهم وهنقدر نميزه بكل سهولة. وعاوزكم تجربوا الاكسبيرمنتس دي، سهلة جدا مش صعبة. حتى لو احنا مش عندنا different types of soil تعالوا نجربها على اللي نقدر نجيبه، الحاجة اللي موجودة في المدرسة عندنا، أو لو رحنا جاردن هنلاقي فيها soil. نحاول نحدد التايب بتاعها according to الكالر، وبعد كده نشوف البروبرتي التانية بتاعتها. نجرب ده، أكيد هيبقى سهل وما فيهوش أي خطورة علينا. property number 3, aeration and water absorption. The next one, aeration and water absorption. And as we know كلمة aeration يعني إيه؟ aeration يعني تهوية التربة، يعني كمية الأير اللي موجودة between the particles of soil. water absorption امتصاصها للمية. هنعمل التجربة دي ممكن صعبة شوية، لكن لا هي مش هتبقى صعبة علينا أكيد. Water rises in 3 tubes different levels. هو احنا عاوزين نعمل tightly cover one end of each tube with a piece of cloth as shown in the figure. Put in 3 tubes equal amount of sand, silt and clay soil separately. Number 3, immerse the 3 covered end of the 3 tubes and equal depth in basin containing water. طب تعالوا نفسر ده. هو أول حاجة بيقول لي إيه؟ بيقول لي bring 3 tubes. ال 3 tubes وعاوزين نعمل ال 3 tubes are opened from the both sides. يبقى في 3 tubes، 3 أنابيب عندنا، والثلاثة مفتوحين من ال 2 ends. هنعمل إيه بعد كده؟ tightly cover one end of the tube with a piece of cloth as shown in the figure. هنغطي طرف منهم بجزء من ملابس أو من قماش، وهنربطه بإحكام علشان مفيش ووتر يدخل غير من خلال إيه؟ من خلال الثقوب الصغيرة بتاعة الكلوث دي. طيب number 3, put the 3 tubes equal amount of sand, silt and clay soil. هنحط في كل تيوب نفس الكمية من sand soil، من silt soil ومن clay soil. بعد كده هنحطهم فين؟ في بيسن، يعني في إناء موجود فيه مية، وهنحطهم كلهم يبقوا على نفس المستوى. وبعد كده هنشوف احنا هنلاحظ ايه. observation. water rises in 3 tubes at different level. الووتر هيبقى موجود في 3 tubes بليفلز مختلفة. مستوى المية في تيوب هيبقى مختلف عن الثلاثة، يعني الثلاثة كده مختلفين عن بعض. ليه مختلفين عن بعض؟ مش احنا حطينا في كل تيوب نوع مختلف من السويل، وكل سويل ليها الدرجة بتاعتها للابزوربشن والايريشن بتاعها. طب علشان كده الووتر ليفل بقي مختلف في كل تيوب. طيب هنشوف explanation للمشاهدة اللي احنا شفناها دي.
The rise in water level in the three tubes is due to the presence of air spaces between the soil particles where water replaces air. في air particles في air موجود between particles of soil والparticles اللي فيه بينها air هتيجي الووتر وتعمل replaces، هتحل محل الووتر اللي موجود. طيب كل ما كان البارتيكلز في المسافات كبيرة ولا قليلة هنشوف الفرق بينهم. يبقى في المسافات هتختلف بين الساند سويل والسيلت سويل والكلي سويل، علشان كده الابزوربشن اوف ووتر والاريشن هيختلف من نوع لنوع. طب كده نشوف الكونكلوجن الاستنتاج بتاعنا والنتيجة اللي احنا وصلنا لها بعد ما عملنا الاكتيفيتي دي. Number 1 sand soil is well aerated soil. Number 2 clay soil is poorly aerated soil. And the last one, silt soil is moderately or in the middle moderately aerated soil. يبقى عندنا well aerated اللي هي مين؟ sand. poorly aerated اللي هي clay. و moderately aerated in the middle between sand and clay اللي هي silt soil. The next activity about the drainage of water. Drainage, as we said, المية هتقدر تتصرف من السويل للجزء الأخير من السويل، ولو احنا سايبين التيوب بتاعتنا مفتوحة يبقى المية هتنزل للكونتينر اللي هنحطه تحت السويل. وهنعمل التجربة دي وهنثبت بيها ان السويل السيلت سويل، كلي سويل، ساند سويل ليهم degrees مختلفة للدرينج اوف ووتر. حاجة تبقى فيها slow، في fast، وفي moderate. Steps: bring 3 similar funnels and put a small piece of cotton in each close 3 internal holes. يبقى دلوقتي عاوزين نجيب 3 similar funnels، هنحط piece of cotton in each opening. وبعد كده هنشوف number 2 put 3 equal samples of sand, clay, silt soil separately in the 3 funnels and put a graduated cylinder under each funnel. Number 3 pour 3 equal amount of water in each of the 3 funnels. هنصب كمية مناسبة من المية على كل فانل. يبقى كده احنا جبنا زي الفانل دي يعني زي قمع، حاجة عاملة زي القمع كده، واكيد هو مفتوح من تحت. هنسد الفتحة دي بقطعة من القطن، وبعد كده هنحط فوقيها شوية السويل اللي احنا جبناهم، وهيبقوا كلهم equal amount. هنحط تحت كل فانل هنحط graduated cylinder علشان يستقبل المية اللي هتنزل منها. بعد كده هنصب equal amounts of water، هنحط كميات مناسبة أو كميات متساوية من المية على كل سويل، وهنحسب هنشوف السرعة بتاعة الدرينج، سرعة تصريف المية لكل سويل. هنشوف في الobservation the sand soil drains water faster than silt soil. The silt soil drains water faster than clay soil. يبقى عندنا 3 types of soil. The fastest one sand soil عشان البارتيكلز فيها سبيسز كتيرة والكومباكتنس قليلة، فعلشان كده هتصرف المية بسهولة، علشان المية مش هتلاقي عوائق كبيرة أو عوائق إن هي تمنعها إن هي تنزل، فتنزل بكل سهولة وهيبقى السرعة بتاعتها كبيرة. والفرق بين السيلت والكلي هيبقى السيلت أسرع من الكلي سويل، برضو نفس السبب، البارتيكل سايز والسبيسز between the particle and the compactness between particle of soil. Explanation: هنقدر نفسر اللي احنا شفناه ده بإيه؟ When the soil is well aerated, its ability to drain water increase and vice versa. لما تكون السويل well aerated يعني فيها كمية هواء كبيرة، فهيبقى الدرينج اوف ووتر بتاعها كبير، أو هيبقى الدرينج بتاعها increase and vice versa. vice versa يعني decreasing aeration of soil، هيحصل برضو decreasing للدرينج، والمية هتنزل ببطء جدا من البارتيكلز اوف سويل. طيب الكونكلوجن ايه اللي نقدر نستنتجه من الاكتيفيتي اللي احنا عملناها دي؟ Conclusion: sand soil has the fastest drainage of water. Number 2, clay soil has the slowest drainage of water.
And number 3 silt soil has the medium drainage of water. يبقى أسرع حاجة في ال drainage of water في تصريف المية sand. بعد كده المتوسط يعتبر silt، والبطيء جدا أو أبطأ حاجة فيهم الكلاي soil. نكمل. And the next activity about fertility of soil. Fertility of soil. طب احنا ازاي نقيس خصوبة التربة؟ أكيد احنا خدنا حاجة related للفيرتيليتي واللي هي اسمها الهيومس. يبقى كده لو احنا جبنا السويل وبطريقة معينة عرفنا نفصل الاماونت اوف هيومس inside the soil. احنا على فكرة عملناها قبل كده لما تعرفنا على البارتيكلز اوف soil والكومبوننتس اوف soil. عملنا الجزء ده قبل كده وهنعمله تاني. هنشوف الاماونت اوف هيومس، والاماونت اوف هيومس دي هي اللي هتوضح لي ان كان السويل دي fertility high fertility or low fertility. تعالوا نكمل ونشوف. يبقى the fertility of any type of soil depend on the percentage of humus in it. هتعتمد على نسبة الهيومس inside the soil. Steps: put each type of soil in a graduated cylinder, then pour enough water in each cylinder. هنصب كمية مناسبة من المية في كل سلندر اللي هو بيحتوي أصلا على soil. Shake each cylinder strongly, then leave it to stand for 15 minutes. يبقى بعد ما نرجه جامد هنسيبه يهدى، أو هنسيب كل المكونات بتاعته تاخد الوضع بتاعها. هنسيبه 15 minutes. دي enough بالنسبة له إن كل حاجة تبقى separately تنفصل عن البارتيكلز التانيين. هنلاحظ من الصورة اللي عندنا دي هنلاحظ إيه؟ We can observe the cylinders contain different amount of humus, and the humus is large in silt soil, small in sand soil, and medium in clay soil. يبقى large في silt soil اللي احنا اصلا في الديفينيشن بتاعها قلنا contain large amount of humus، والclay soil فيها medium، while sand soil contains small amount of humus. كمية humus قليلة جدا جدا جدا. So we can conclude what? We can conclude silt soil is highly fertile. خصوبتها عالية، خصوبة الsilt soil. The clay soil is fertile while the sand soil is less fertility. الفيرتيليتي بتاعتها قليلة جدا بالنسبة للساند soil. بس على فكرة لسه كل soil مناسبة لتايب اوف بلانت. نوع من البلانت هو بيحب يعيش، او افضل حاجة ليه ان هو ينمو او grow in specific type of soil. طيب هنشوف الريليشن بين soils and plants. ايه الريليشن بين السويل والبلانت؟ each type of soil suit certain kind of plant. زي ما قلنا كل نوع من التربة مناسب لنوع من البلانت. طيب عاوزين نتخيل كده لو في حد ليه علاقة بالزراعة او بيحب يزرع، او حتى احنا ساعات بنشوفها في التلفزيون، لو احنا عندنا حاجات زي البالم تري، زي الصبار مثلا، الحاجات دي بتحب تعيش فين؟ طيب لو حد شاف قبل كده زراعة الرز اللي محتاجة كمية مية كتير، دي محتاجة ساند سويل ولا كلي سويل ولا سيلت سويل؟ طيب فروتس زي الاورنج او ستروبري، دي محتاجة تبقى في ساند سويل ولا سيلت سويل ولا كلي سويل؟ على فكرة لو احنا شفنا بعد كده بيكتشرز او ايمجز للزراعات دي، هنحاول نبص على النوع التربة باللون، حتى كفاية اللون كمان. لو بصينا على لون التربة ممكن نعرف هي إن كانت ساند أو سيلت أو كلي، وبكده برضو هتضيف لنا معلومة إن التايب أوف بلانت ده سيوت أو بيحب يعيش في أنهي سويل. طب تعالوا نشوف جزء. Sand soil it is suited for cultivation يعني زراعة إيه؟ plants that produces tuber such as potato and sweet potatoes. tuber، كلمة tuber دي يعني ايه؟ اللي هي بتبقى زي كتلة كبيرة موجودة مكان في الجذور او في الساق، بس بتبقى موجودة تحت التربة. دي معنى كلمة tuber. الحاجة اللي احنا بناكلها البوتيتو دي تعتبر tuber، والسويت بوتيتو برضو tuber. دي يبقى فيها كمية نيوترينز البلانت بيخزنها في الجزء ده. طيب البلانتس دي زي دي محتاجة تعيش فين؟ او افضل حاجة ليها ايه؟ من افضل الانواع ليها ساند سويل. طيب ايه تاني محتاج ساند سويل؟ Also it's suited for cultivation of
plants which gives fruits under soil surface such as peanut. Peanut plant هي fruit عبارة عن fruit والpeanut grow under the soil surface. The best soil for peanut is yes sand soil. And number 3 another plants such as الكاكتس اللي هو الصبار. الكاكتس ده عبارة عن plant برضو احنا كلنا عارفينه ان هو مشهور، موجود فين؟ موجود في sand soil او في الديزرت. تمام. The next one silt soil, and silt soil suitable for cultivation of strawberry, lemon, orange and pomegranate. البوميجرانات اللي هو الرمان ده برضو كل الحاجات دي مناسبة للسيلت سويل. طب ليه مناسبة للسيلت سويل؟ نحاول نربط المعلومات او نحط العلاقات بين المعلومات اللي احنا اتعلمناها والبلانت. يعني البلانت ده هل هو محتاج ان السويل يكون فيها نيوترينز كتير؟ اكيد علشان كده هو بينمو في السيلت سويل، ودي افضل سويل ليه. عشان السيلت سويل بتتميز بايه؟ هتتميز ان هي highly fertile soil، الفيرتيلتي بتاعتها عاليه، يعني الخصوبه بتاعتها عاليه، فهيلاقوا المغذيات اللي هم محتاجينها علشان ينمو. طيب الووتر اللي فيها ميديوم او مودريت، الدرينج، الايريشن، فهم دول محتاجين كل البروبرتي دي، علشان كده افضل ليهم او افضل سويل بالنسبه لهم السيلت سويل. طيب في حاجه تانية، السويل محتاجه سويل مختلفه عن الساند سويل والسيلت سويل. احنا عندنا تايب نمبر 3 اوف سويل كلاي سويل. الكلاي سويل suitable for cultivation of what? Cultivation of sugar cane, wheat and many vegetables. القصب السكر والقمح والكوتن وفيجيتابلز كتير زي الرايس، وكل الحاجات دي مهم بالنسبة لها ان هي تعيش او تنمو في سويل اللي هي تبقى كلاي سويل. طيب ليه؟ لو انا بلانت محتاج كمية مية كتير، اكيد مش هيبقى مناسب ليا ان انا اتزرع في ساند سويل او حتى سيلت سويل، عشان كميه الميه في الساند سويل هي مش بتحتفظ اصلا بالميه، وفي السيلت سويل برضو اللي احتفاظها بالميه او الدرينج بتاعها قليل، يعني ميديم. طيب مين اللي بيحتفظ بالميه لفتره طويله؟ الكلاي سويل. فلو احنا شفنا حتى زراعه الرز دي في فيديو معين او كتبنا عنه، هنلاقي ان الرايس محتاج كميه ميه كتير، فهنزرعه في الساند سويل اكيد مش هينمو او مش هيطلع اصلا الزرع بتاعه. طيب السيلت سويل هيبقى ضعيف علشان كميه الميه فيها قليله، لكن هو علشان محتاج كميه ميه كتير فهيبقى suitable soil for cultivation of rice clay soil. يبقى الكلاي سويل هي المناسبه للرايس. يبقى كده اتعلمنا ان كل السويلز مهمين، كل سويل مهمه لتايب اوف بلانت. البلانت ده بيبقى بينمو بطريقه كويسه او بصوره كويسه في السويل دي علشان هي مناسبه، الخصائص بتاعتها او البروبرتيز بتاعتها مناسبه لنمو النبات ده. والخصائص هي عباره عن 6، احنا اتعلمنا كل واحده منهم. طيب علشان نتاكد ان احنا اتعلمنا كل حاجه كويس وفاكرينهم لسه، تعالوا نراجع عليهم ونحل اسئله عليهم. يلا بينا. So questions on lesson number 2. The first question, of course, choose the correct answer. The aeration of sand soil is good, bad, medium, or poor. So for sand soil, aeration, amount of air inside the soil is of course good. Number 2, the poorly aerated soil has non-compacted particles, has highly compacted particles. Highly compacted يعني التماسك بينهم قوي جدا. Non-compacted طبعا يعني ضعيف. Has high absorption of water or B and C. طبعا هيبقى B and C highly compacted و high absorption of water. Number 3, the percentage of humus is very high in sand soil, silt soil, clay soil, or sand and silt soil. لا ما نلخبطش ونقول sand and silt، احنا عارفين ان الساند فيها هيومس قليل جدا، فاكيد هيبقى silt وبس، يبقى B silt soil. Number 4, silt soil is very fertile soil, poorly fertile soil, rich in gravels, or poor in humus. Yes, it is very
fertile soil because it contains large amount of humus. Number 5, the growth of space is preferred in sand soil, cotton, wheat, peanut plant, or vegetables. So in sand soil, peanut plant. The last one, rice grows efficiency in space soil, clay soil, sand soil, silt soil, or sand and silt. Yes, it needs a lot of water, so it needs clay soil. So that's it for the question. So let's review what we learned in this episode. So now we finished the last lesson, which is types of soil and its properties, and we studied types of soil: sand soil, silt soil, and the last one, clay soil. كل واحدة ليها البروبرتي بتاعتها and suitable for cultivation of specific plants. And that's it for this lesson, and goodbye.